يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. يا ليتني لم أوت كتابيه. يا ليتني قدمت لحياتي. يا ليتني كنت ترابا. يا ليتني كنت ترابا.